نتوما لاباس عليكم؟ كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. العائلة ديالي ماشي غير البنات، العائلة ديالي كاملين كيف نتوما، كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا كاملين في تمام الصحة والعافية يا ربي الحبيب، ويلقاكم هذا النهار وهذا الفيديو ديالي تكونوا كاملين بكم الصحة والعافية. سمحوا لي اخوتي غبرت عليكم انا ورضوان، يعني ما بقيناش كندير لكم لا تحديات ولا مقاليب زعما ولا حتى شي حاجة، والله العظيم اخوتي غير هكا شي ظروف، يعني كنقلب على شي حاجة ان شاء الله من بعد ديك الساعة ان شاء الله نشاركها معكم. la vidéo ديال اليوم هو اننا غادي نمشيو نتغداو في الرميلات ان شاء الله، وما ادراك ما الرميلات كلشي كيعرف الرميلات اللي في طنجه هنايا، معروفة بالبيصار والشوي يعني القطبان، يعني اي حاجة. واليوم هذا النهار اخوتي غادي نديكم باش تكتشفوا معايا هذاك المنظر، يلاه معايا. المنظر هنا مضخم، الطريفة كتبان من هنا. هانتوما خوتي هذه هي الدخلة، هي الدخلة ديال باب الرميلات. الصراحة كانت بشحال هذه كانت غير القياطن، كنا كندخلوا نجلسوا غير في الارض، دابا عملوا فيها restaurantes الفوق وداك الشيء. المطعم شفتي هذا هو اللي عندهم معروف. صور هيدا. ايوا الطبيعة الغابة. هذيك المطعم ها هو. ايوا هنا غادي نصورو ristorante طريفه. هذه كاملة دابا restaurantes. ايوا هنايا نتوما كتشوفوا. وما انتم معنا دابا حتى ندخل اخوتي. كامل restaurantes وما عندنا بلايصه فين نباركارو هنايا، والو كلشي عامر. شوف علاش الحد كتكون عامرة بزاف. انتم البنات عرفتي بالدراع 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 باش جبرنا هاد البلاصة هادي. ها هي الشوايه، ها هي قدامنا الشوايه، ها هي قدامنا كينزلوا لنا الزويتينات. ايوا طيب هادي انا وياك اواعدي والله. معليش دجاج كيف أربعة دجاج وشوية. محمد حسين الدجاج خاون الناس. خليك لي يا غزالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك لي يا غزالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وبلعت انا شتاني في الرزانة، صفت قلوب الحنانة شوف حالي انا. مرحبا بابا. 99 درهم للشهر فقط. استمتعوا بأحلى اللحظات مع فرصة الحرية لاتصالات المغرب. للمعلومات زوروا الموقع اتصالات المغرب. ايوا اخواتي حنا تغدينا ما جبرنا فين نجلسوا. اواعدي تغدينا والله العظيم واحد الماكلة مقدفه. يجيبوا لك بيصر 2 دقائق يجيب لك عاد كفته، 2 دقائق يجيب لك عاد واحد الماكلة مقدوفه كيطيروا لك الشهوة هاد اليوم هاد الحد. حق الحد اللي بغى يطلع ما يطلعش الحد، الاثنين حتى الجمعة، ما السبت والحد بنادم ما يجيش الصراحة. سكاني la carte nationale ديالك بواحد ال compte فابور ومدى الحياة. شوف نتوما كتشوفوا الناس بشحال هنايا بلا parking اللي تما. ها هو عندي بزاف الناس. خليك لي يا غزالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك لي يا غزالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب.